بالله كنقول لكم انا والذي لا رب سواه، والله ما عندك القدرة على انك تغيري راجلك. عندك القدرة على انك تضيفي شي حاجة في الحياة ديالك تخلي راجلك مقتنع بك، شي حاجة تضيفيها لشخصيته باش انت تكوني مرتاحة. شتي ملي غتنجحي وغتثبتي راسك، انا كنقول لك ما تقتيش راجلك، واخا تكوني كتكرهيه، واخا يكون ولد الحرام، غتشوفي على انه غيولي يهتم بك وغيولي فرحان بك وغيولي يتصنت لك، وغتلقاي هذاك الراجل اللي انت باغا. الا كنتي انت انسانه اصلا مامنه براسها، ماشي انت جالسة. سمحي لي، سمحي لي، الراجل كيشوفك ضعيفة. انا قلت لكم حنا عندنا سلطة المال في الاسرة، بغيتي ولا كرهتي، بلا ما تبقاو تراجعوا عليا. غتقول لي لا خويا كمال، ما لا، وراجلك لاباس عليك وما تقديش ديري بزاف الحوايج. راجلك ما عندوش خلاص هذيك الفقسه وما عندوش، نعاود لك تبكي، كون كان عنده بعدا الحكام وقالت لك ماشي مشكل. فهمت؟ كاين الويب، كاين اعمال يدوية، كاين بيع وشراء، شوفي الملموس، شري produit عاودي فيه البيع. ما كاين، راه كاين والله تكاين، قسما بالله تكاين، راه عن تجربه كاين ما يدير، راه عن تجربه. بنادم خاصو يخدم، خاصو يسهر الليالي، خاصو يوصل الفكرة ديالو. خليني من خاصك يكون عندك هدف. خليني من الشوشره ديال البشر، خليني من كمال الباشا كيخربق، كمال الباشا كيدير، كمال الباشا ديوتي، كمال الباشا مرتو. هادشي راه هادشي الا حبسني، c'est-à-dire انا انسان ضعيف. انا عندي هدف ديالي غنوصل ليه باذن الله تعالى وبالاجتهاد ديالي. ما تقول لي لا ان ولا حتى ولا والو. طيب شوفي انت فاش قاده تحققي وحقي. دي مشاكل، فهمتوني؟ ونوضي تقعد، نوضي من داك التبعكيك ومن هذيك الشلاضه اللي كديري، فهمتي؟ ومن هذيك اش كتقولوا لاتو، اش كتقولوا ودوك الزبالة، اش كيقولوا ديك الاقامة ولا ما شنو، فهمتي؟ بارك ما تدير، علفتي ووكلتي وشربتي وبخرتي وحرقتي صباعك ويديك وما قروش، عادي ديري داك الشيء العادي وصافي وسيري على الله. نقول لك اللي كاين، فهمتي؟ بارك ما تجتهدوا في الخوى الخاوي. الزعلوك قالت لك الزعلوك تقلي الدنجال وحطي يعطيك لك ضربه امي في هذا النهار. ها الزعلوك، ها المحمص، ما عرفتش شنو سيف مال. وانا ماشي عيب يكون ما كنعرفش نطيب. انت اصلا راه ما كتعرفيش ديري شي حوايج هو باغيهم، بقى تعرف طياب، فهمتيني؟ وعلاش؟ وعلمني. هبيله بنتي، هبيله عادي. راه الانثى هي اللي ما كتعرفش، خاص راجل يعلمها. راه تما فين كاين الحب والاحترام، تما فين كاين الساد، تما فين كاين البغو، فهمتي؟ انا اللي ما نكونش كنعرف وليت كنعرف بيد من بيد راجلي كمال، فهمتي؟ كاين دير حياة زوينة ولكن نتوما ما عارفينش تعيشوها. شادينا منين تقالت، هزينا منين تقالت، فهمتي؟ لا راجلي خاصو يضحك. واشري فيه 90% ديال الرجالة ما عندهمش الخاطر لعيالاتهم، فهمتيني؟ راه ماشي بالضرورة راجلك بغى منه شي حاجة خاصك تاخذيها بالغوت ولا خاصك، لا، راه كنقول لك راه المراة الذكية هي اللي كتخلي راجلها يقلب على الرضا ديالها، ماشي هي اللي كتقلب على الرضا في عين زوجها، فهمتي؟ حيت حنا بطبيعتنا اللي ديالنا مالينو، فهمتي؟ الشوق والعشق عندنا واللذه في انني نوصل لهذيك الحاجة. ملي كنوصل ليها وكنعاشرها وكنقراها. العيب في المراة المغربية، انا كنقول ماشي المراة المغربية وما كاع، العيب هو انك ماشي نقولوا كتمشي بنيتك كتكشفي اوراقك. عاد تقول يا خويا كمال كيفاش راجلي، لا والو، خلي اسلوبك في الحياة، اسلوبك راه هذاك الاسلوب ديالك هو اللي راغبني فيك. علاش انت ملي كتزوجي كتلبسيني، كتولي باغا ديري بحالي، كتولي افكارك قريبه من افكاري. راه الاختلاف شي حاجة واعرة، الاختلاف راه اسلوبك بعيد على الاسلوب ديالي، راه شي حاجة واعرة، فهمتي؟ الراجل ما بقاش لقى دوك العيالات اللي عندها بريستيج ديالها، فهمتي؟ ماشي بالضرورة تكون لاباس عليك ولا بنت عائلة ولا، كاين امور ديالك. علاش؟ حيت عارفك على انك انت ما عندك لا راي لا شعور لا احساس لا قرار، انت غاتا بالعقليه ديالي، انت ما كديريش شي حاجة بلا ما ندير نقول لك انا، انت افكارك ديما غالطه بلا بيا، بلا ما ترجعي ليا انا. يعني انت ملي كنتي من داك النوع اللي راجل كيقدروا يقولوا لي راه سناء في مراكش، يقول لهم ما يشدوش الشوك، فهمتي؟ يعيط لك عادي، الو ça va بخير، انت فين؟ انا مثلا في الخدمة عندي واحد بغيت نسول فيك حمر. كاينه دابا اللي يقول لها مرته يقول لها فين كنتي دابا؟ علاش؟ فين هي؟ علاش؟ حيت حتى حاجة ما كايناش. انت جربها مع راجل، ماشي كلشي عنده الصلاحية يجربها. كاين اللي طلقها، كاين اللي هي في الدار ويقول لها والله حتى كنتي في مراكش، باغي لها السبه، فهمتي؟ باغي لها السبه هو، فهمتي؟ كنقول لك هضرتي راه ماشي كاع الناس، واحد الفئة اللي تقد ديرها. كتمحيو شخصياتكم، كتوليو غاديين، فهمتي، باش ترضيوني. وانت غتبقاي ترضيني ترضيني، غيجيني اشباع، وانا باغي نعيش العذاب. والحب حنا علاش باغينه؟ حيت فيه العذاب ليل، حيت كيسهرنا الليل، فهمتي، حيت كيخلي بالي مشغول تجاهك. ملك كنتي غنملك راجلك، راه ماشي هو باغي يملك، راه ماشي هو طلعتي ليه في راسو، راه ماشي هو. راه بعض المرات انت كتكوني مساهمة في انك يملك. الراجل بحال هكا ما عندك كديري ليه. حنا.